ايوا السلام عليكم. هكذا غادي تصدموا ما تفهموا حتى شي حاجه، حتى انا بحالي بحالكم ما كنا فاهمين والو في الاول. الحمد لله رجوي رجع ما مشاش، ما كتبش نمشي، ربي بغانا يبقى هنا مكتاب انا يبقى هنا. واخا صراحه شويه البارح تستريسينا وداكشي، ولكن الحمد لله انا واليوم رجع، اليوم جا في الصباح ان شاء الله. المشكل اللي وقع هو ان طلبوا ليه تحليل واحد اخر من غير التحليل ديال كورونا، كانوا طلبوا ليه واحد التحليل واحد اخر، وداك التحليل ما كانش في راسنا وما علميناش وبزاف ديال الاشياء، وركب من انطاليا اسطنبول مشات لاسطنبول. في اسطنبول فين وقع المشكل؟ يعني اصلا فاش كتكون غادي خارج على برا البلاد تما فين كيطلبوا لك التحاليل اصلا. فاش وريناهم هنا التحليل ما قالوا حتى شي حاجه صراحه، قال لك صافي كافي، يقدروا في اسطنبول كاع ما يطلبوهش ليه وكذا وكذا وكذا. و المشكله شنو وقع لينا؟ مهم بالمختصر كما قلت لكم طلبوا لي التحليل، ما عندوش هو داك التحليل، الوقت ما كانش عنده اصلا، تما ما كانش عنده الوقت بزاف، وهذا صافي ما قدرش انه يجي. لي فاليز ديالو كانوا غيمشيو مع صيفطناهم من هنا ديريكت لكازا مع الاسف، ولكن الحمد لله دغيا بقينا عرفتي حنا كنهضروا من هنا مع بيغاسوس هو اللي كيحل امورو كذا كذا. لاباس بعدا انه شنو دار باش عرفت انا هادشي، مشى عند شي واحد وعيط لينا، يعني علمنا. انا كنت صافي نعست البارح، تكيت شويه بترتاح حتى كيصوني لي، انا شفت النمره عرفته هو، يعني قلت اكيد يكون هو. عيط لينا من واحد النمره وقال لي شنو كاين شنو كاين شنو كاين. حنا عيطنا على بيغاسوس قلنا لهم هادي هادي، قال لك لا نتوما اللي خصكم تسولونا وحنا نجاوبوكم. يعني شنو نقول لكم، داكشي ديال البراهج، الخدمه ديال ماشي بروفيسيونيل، خاصكم نتوما تسولونا وعاد حنا نجاوبوكم. يعني حنايا لما سولتكش ما تجاوبينيش، مفروض عليكم اي معلومه تبارطاجيوها معايا، لانني انا ماشي ديما كنسافر في كورونا، لان حنايا ماشي ديما كنسافروا كورونا اصلا، حنا ما عارفينش القوانين كل بلاد شنو دايره. حنا باش غادي نعرفوا قال قلبوا في جوجل، قلبوا في هذا، كل فيرما كل خطوط كتفرض عليك اشياء اللي حنا براسنا ما كنكونوش عارفينها. فمهم بقيت كنهضر معاهم، عرفتي تصوروا معانا ملي فقت البارح شي 5 سوايع ولا 6 سوايع انا في التليفون، راسي تفرقع عليا، كنهضروا معاه كل مره كنهضروا مع واحد، كل مره كنهضروا مع واحد. المشكله كل مره واحد كيقول لي، كل مره كيقول لك واحد هضره في شكل، كل واحد كيقول لك هضره في شكل. عرفتي البارح شويه كنت غنتسطى والله الا عرفتي بحال صافي بغاو يسطيو. صافي هضر معايا زوير كدا، هذا قال لي شنو كاين شنو كاين. حاولت انني يعني على الاقل يعطلوا لي غير البيه شويه، يعطلوا لي غير البيه شويه، بقى عنده الوقت يمشي يدير التحليل ويجي. ما كانش عنده الوقت، ما عطلوش البيه، ما كاينش بيه اخرى. درت لي بغيت نبدل لي ديك البيه ديالو لنهار اخر، داروا لي مفتوحه شويه، عاودوا داروا لها ابطال راسهم، حيدوا لها كيخربقوا الراس. وواحد كيقول لي هاد الهضره، كنعيط الاخر كيقول لي لا ما يمكنلكش ديري هادشي، ما يمكنلكش ديري ابطال شويه، حكا خصك ديري ابطال اعاده لهاد الفلوس ديالك وتعاودي تقطعي وحده اخرى. انا اللي درت اعاده الفلوس ديالي عماني قطع معاهم، واخا يبقاو غير هما، واخا بقات اخر خطوط بقات في العالم. اخر مره زعما الصراحه دوك الخطوط نعاود نتعامل معاهم لان خطوط غير بروفيسيونيل، ماشي بروفيسيونيل، خدمتهم ناقصه، معلومات كيعطيوها ناقصه، كلشي ليهم ناقص صراحه، معلومات زعما خطوط زيرو، ما ننصحكمش نهائيا بهم نهائيا. اول مره تعاملنا معاهم واخر مره نتعامل معاهم، جامي نعاود زعما نغامر ونتعامل معاهم. صافي المهم وقع لينا هادشي، طاق سير من هنا سير من لي، بقى هو في اسطنبول كيتسنى لي فاليز ديالو. حسب ما قالوا لي انا لي فاليز غيمشيو حتى للمغرب وغيعاودوا يرجعوا لغد ليه في الصباح، يعني على اساس يرجعوا ليهم في الصباح. حتى هاد المعلومه غلطه، لي فاليز اصلا فاش هو كيعلم بهم باش يرجعوا، اصلا لي فاليز ما كيمشيوش، كينزلوهم من الطياره. نزلوا لي فاليز وحطوهم لي في ديك القاعه ديال الانتظار اللي كيكونوا بحال لي فاليز اللي ضايع، كيحطوهم ليه وهو كيتسنى على اساس انه الصباح غادي يوصلوا لي فاليز. غير دارت ليه طن في راسو، ممكن عاود انا باش نشرح لكم زعما دارت لي هو مشاهد، دارت ليه طن في راسو، قال انا نمشي سول لقى لي فاليز ديالو اللي تحت كيتسناو، وهو جالس كيتسنى كيسعد بالو غيجيو حتى الصباح. حيت هما هادشي اللي قالوا لي انا لي فاليز ديالك غادي يجيو حتى الصباح. المهم بقينا كنعيطوا نا باش صافي. قال لي انا ما صافي ما بلا ما نمشي نرجع للمغرب دابا هاد الساعه، صافي ما كتبش
يعني مني تعكس بحال هكا وهذا ما مشيتش، اذا صافي ما مكتبش ليا نمشي، فما غاديش نمشي بزز. قال لي صافي غادي نبقى ان شاء الله هنا تنشوف شنو ندير من بعد. صافي قطع الطياره ديالو. في الليل ما كانتش اصلا الطياره لانه كتعرفوا كتكون في الليل واقفه. من بعد 12 الليل قطع مع ديك الصباح. في الصباح صافي ومشى راجلي الصباح بكري، مشى للمطار جابو وجا. يعني زوير ما كتبش انه يمشي، كتب انه رجع معنا. الصراحه غادي تكونوا تصدمتوا يعني بعد ما تشوفوا الفيديو اللي ديال انه مشى شويه انه رجع، غاديكم شويه صدمه. ولكن اش نقول لكم، يعني بالنسبه لي انا احسن ليا انا هو عليه هو حيت قناته هذا بغيتو يمشي، اما انا كون جات عليا انا ما يمشيش حسن. يا ربي تسمح لي ما عرفتش واش حيت الداخل ديالي ما بغيتوش يمشي هادشي وقع، ما عرفتش والله ما عرفت صراحه. ولكن كما كنرجعوها كنقولوا المكاتب، لان هادشي اللي مكتب ديال الله ما يمكنش كلشي ديال الله ما يمكنش تقول فيه والو. واكيد اي حاجه دار ربي فيها خير يعني. ولكن راه تستريسينا البارح، تهلكنا بما في الكلمه من معنى. بغيت نلقى ليا حل، انا مبغيتوش نبقى تما في المطار زعما مرمد في المطار وهذا. فكنت بغيت نلقى لي حل باي طريقه والسلام، يعني سوا يمشي سوا يرجع عندي، ولكن ما يبقاش تما في المطار وهذا. يعني هو ما عندوش تركيا وهادي ولكن الحمد لله برافو عليه، حل الامور ديالو، كيهضر مع بنادم كيعيط ليه هنا كذا. المشكله الخطا اللي درت وهذا خطا كنعترف به، كنت غناخذ ليه نمره ديال التليفون. زور قال لي بلاش، ما عندي ما ندير به اصلا، انا غادي بحالي ما عندي ما ندير به. انا قلت غنمشي نيشان اركب في الطياره نمشي للمغرب. قال ما عندي ما ندير به، يعني ما غادي نتسنى ما والو. التيست ديالي راني دايره كلشي راني دايرو. قلت ليه صافي، اما انا كنت باغا نشري ليه نمره باش نتاكد. تخرج البلان صدمني، خرج كلشي. راه مشى عليا، راه كاين بزاف المغاربه مساكن تا متمرمد. عاود لهم على المطار شنو وقع. بزاف الناس قلتي بزاف مشاو مساكن كيتجاراو وخلوا حوايجهم في المطار، ما حاضر لهم حتى واحد. انا مشيت كندورو مره كنشوف حوايجهم اللي يقرب لهم شي واحد، مشاو مساكن داروا تحليل، جاو كيتجاراو عندهم مشاكل في الكيلو تمرميد تيكولوا. غير المغاربه الناس كلهم حاضرين فين كيتفرجوا فينا مالادو. في المطار قال لك المغاربه مقاتلين وهذا، قال لك ما حنا واحد اخرين تما باغي ياجلوا الرحله باش يمشيو للتحاليل ماشي كيروح. قال لك عاوتاني قال لك كلشي كيتفرج فينا غير المغاربه بوحدهم. بس نعرف انايا كورونا هنا فين كتكون في النيف وفي الحلق ماشي في جاب الدم. المغرب خاصك تحليل الدم. علاش غير المغرب قال لك اللي طالبه؟ علاش الله اعلم. قال لك المغرب اللي خرجت هذه طلبات تحليل الدم. ياك لا فيك شي حاجه فيك الفيروس راه هنايا داروا لي تحليل راه شفتوها معنا. الفيروس كيكون باين فيك اصلا انت في الحراره، ديجا السكانير ديجا كلشي. يعني علاش التعقيدات؟ علاش يعني هادشي انا بالصراحه علاش التعقيدات كتعقدوا الناس اللي برا اصلا؟ هو ديجا شحال هو هنايا، يعني حتى حقوقه اصلا ما خداش. يعني نورمالمون ان الطيارات كيصيفطوا طيارات باش يديو المغاربه وداكشي، هو براسو يعني شحال من واحد بقى هنا راه داو غير شويه وميكو عليهم اصلا. راه شحال من واحد مسكين بقى حاصل هنا. زوير راه مازال بقى عند ختو، مازال كاين ناس مساكن حصلوا هنايا ما لقاوش كيفاش يديروا باش يمشيو. علاش هادشي؟ علاش الدوله ما كتعاونش الناس؟ علاش ديما التعكسات؟ علاش ديما بزاف د الحوايج؟ والله الا هضرت مع بنت وهضرت مع واحد الدري اخر عرفتي نيت كانوا معاه كلهم مساكن كيتشكاو كيقول لك على المغرب المشاكل غير المشاكل كيقلبوا لك منين يعني صافي فهمنا انكم بغيتوا مصلحتهم، بغيتوا هادي، ولكن تحليل الدم شنو من عنده علاقه؟ ياك تحليل كورونا معروف هذا كيخرج لك النتيجه صحيحه. تحليل الدم مش عنده علاقه. واش زعما عنده شي مرض ولا شنو؟ ما فهمتش انا اش دخل شي فشي ما فهمتش. ولكن صراحه ماشي خدمه بروفيسيونيل، لانه هكا كتضيعوا على الناس البي ديالهم. بزاف الناس تلاقاو معاه وكانوا تا هما مضيعين عليهم البي الاولى وهذه البي الثانيه. يعني اغلبيه الناس اللي لقى دابا غاديين كانوا تا هما مشات لهم البي الاولى اللي الطياره الاولى، وهذه طياره ثانيه عاودوها حتى هما ما كانوش دايرين هذا التحليل ديال الدم وهذا. يعني عرفتي والله الا الناس كيهضروا البارح هضرت معايا البنت نيت في التليفون قالت لك راه كاع الناس مرمدين هنايا. قال لك غير المغاربه عرفتي ضاعوا هنا، تلفوا المشاكل المصاريف بزاف، كثرت المصاريف. سير انا جيب هنا دير هادي اصلا. والزياده على هادشي انه التحليل ما تقدرش ديرو في المطار. تحليل خصك ديرو برا المطار وتمشي لواحد السبيطار. اول حاجه سبيطار خاص، هذه شي حاجه ما يحيدهاش الطبيب لان الدوله ما غاديش دير. ثاني كيفاش تسبيطار؟
انت ما كتعرفش تدوي به، انت ما كتعرف تدوي بتركيا اصلا. ملي كتكون اجنبي كتاخد طاكسي كيضربك بزباله فلوس بعدا باش تمشي للسبيطار، السبيطار عاوتاني دير تحل تما يضربك زباله فلوس، يعني كيخرجوا البنادم مصاريف بنادم. كاين الناس اللي ما عندهمش، كاين الناس اللي جاي اصلا حاصل مده ما بقى عنده حتى ريال، كاين بزاف د الحوايج. هادشي كامل ما كيفكروش ليه، هادشي كامل ما كيضربوش ليه الهم. على الاقل ملي طالبين التحليل حاولوا توفروه في المطار ديال اسطنبول، وتوفروه بواحد الثمن اللي هو يعني ثمن اللي هو رمزي، او واحد الثمن اللي يكون شويه مهم قادر عليه بنادم كامل، ويتوفر هادشي في المطار على الاقل. لا السفاره المغربيه ملي طالبين يجيبوا المغاربه يحطوهم تما في المطار وهما يديروا التحليله. ياك نتوما ولاد سوا يديروا التحليله وزيد على تيحطوهم حتى باش يعطيو معلومات الناس. انا بيغاسوس ما عطاتنيش معلومات نهائيا، ما عطاتنيش نهائيا معلومات على هادشي. اليوم عاد كيصيفطوا لينا ايميل، اليوم عاد صيفطوا لي ايميل ما حنا فتحت بهم شي كاين اصلا، والله ما نسمح لهم في هذيك البي، وخا نعرف نخسر عليها اكثر ما هي باش دايره، ما نسمحش لهم فيها باش يتعلموا يتاخذوا درس حتى هما يبقاو يبارطاجيو مع الناس لي زانفورماسيون كاملين صحاح. عاد مصيفط لي ايميل باللي كدا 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 مطلوب التحليل ومطلوب التحليل. هادشي كان عليكم تطلبوه ليا، يعني الناس اللي خدامين في هاد الشركه هادي كاعكم تطلبوا لي مني عرفتوا ان الطياره ديالي قربات، طلبوا لي هادشي كامل، خاصكم هذا وخاصكم هذا وخاصكم هذا، باش انا ملي كنمشي بالتحليل ديالي، كنمشي بكلشي ديالي، كنمشي بورقيه. العيب والعار لا بارطاجيتيو معايا شي حاجه وانا ما درتش الخطا ديالي، ديك الساعه نتحمل مسؤوليتي، لانكم ما كانوش عارفين انا الخطا ديالهم، ما كانوش اصلا غادي يبداو يهضروا ويقول لك نقدروا نعوضوا لك الطياره نبدلوها لك وهذا، لانكم كان الخطا ديالنا حنا والله ما يعقلوا علينا، والله ما يقبلوا انهم يبدلوا لي الطياره، والله ما يقبلوا انهم يعطوني وقت ويقول لك زعما هذا، حيت عارفين الخطا ديالهم هما باغيين يسلكوها. والله ما ندوز عليهم، انا درت شكايه ودرت طلب، فتحت طلب، فتحت ملف ودرت شكايه، وغادي نطالب بالحقوق ديال هادشي اللي وقع، هادشي كامل غادي نطالب به ان شاء الله، واكيد غناخذ حقي، والله ما نسمح لهم فيه، والله ما نسمح لهم فيه. كما كان الاحواس وزوير يكون كاع باغي يعيش معايا انا في خطره، والله ما نسمح لهم في هذيك البي، والله ما ندوز عليهم، والعلف خيولهم يركبوه، واللي بغاو يديروا. الحاجه اللي بغيت نقول لكم البنات، المهم حاولوا، انا نصيحه مني، حاولوا انكم، حيت كاين شي مكلخين ما كيبارطاجيوش معاك المعلومات صحيحه كما هي، حيت هادشي ديال انت خصك تسول. راه انا باش نعرف يعني خصني نسول على الحاجه اللي انا عارفها، اما شي حاجه انا ما عارفاش راه ما نقدرش نسول عليها، ما عنديش اصلا حتى فكره عليها. حاولوا، المهم انا نصيحه لوجه الله، اي حاجه في هاد الظروف هادي ديال كورونا وداكشي كنتو مسافرين برا البلاد وهادي، حاولوا تسولوا على قدر الامكان، سولوا شنو خاص، بقاو تسولوا تعاودوا باش ما تحطوش بحال هاد المواقف هادي. الحمد لله بعدا غير اننا تحل المشكل دغيا، وقطع طيارته وجا في حاله، يعني في الصباح بكري قطع طيارته، قطع في خطوط واحده اخرى وجا في حاله الحمد لله. هذا باش بعدا افونتاج بعدا. اما الانسان كون كان شي واحد في واحد البلاد بحال هكا كما قالت الناس اللي باقيين هنا، تمشي عليه البيي وما عنده لا ريال لا جوج، ما عنده حتى واحد، ما عنده، غيبقى مرمد في المطار. صراحه هادشي ماشي منطقي. ما عرفتش علاش المغاربه ديما في بلادات واحده اخرين السفاره ما عندها خدمه، كنحس بحال السفاره ما عندها دور، رغم انه البارح عيطوا ليا ما عندوش قيمه، ما كيعطيوش البنادم قيمه. عرفتي البارح قالوا لي بعدا هما النيت قال لك عيط للسفاره ديالكم هي تحل المشكل ونقدروا نصيفطوه. السفاره اصلا كانت الوقيته اللي كانت هذه ساده وما كانت غتحل مشكله والو، داكشي علاش هما كيصدروني السفاره وكيلوحونا اليوم. حنا بغينا السفارات والقنصليات المغربيه اللي كاينين خارج البلاد يبقاو يتكلفوا بالمغاربه اللي كاينين خارج البلاد، يعني على الاقل ما كنتوش متكلفون بالمقيمين، تكلفوا بالناس اللي جات، تكلفوا بهم، حاولوا تشوفوا لهم حتى هما شنو بحال هادشي الامور هادي. حاولوا نتوما تحطوا ناس في المطار منها يديروا الترجمه، في اللغه، لانه كاين ناس ما عندهم لا تركيه ولا ما كيفهموا والو، مساكن ما كيعرفوا ما يديروا، منها يعاونوا في الترجمه، ومنها حتى يعني انا ماشي تنقول ديما، ولكن على الاقل في الظروف، يعني في الظروف ديال السفر وكورونا وهادشي يحطوا ناس اللي تترجم، ويحطوا ناس اللي تعطي معلومات، توصل معلومات للناس شنو خاصهم، شنو مطلوب منهم، شنو يعني يدافعوا على حقوق ولاد بلادهم، لان هادو هو خدمتهم اصلا، وهذا هو الواجب ديالهم. المهم انا الاهم ليا في الامر، وانا خويا جا سالم، يعني كما كيقولوا الاتراك سالم، ما عنده حتى شي حاجه الحمد لله، واخا بقى يعني شحال في الليل تما في المطار. المهم الحمد لله بعدا غير من يرجع على خير وبخير، ورجعوا لي فاليز ديالو ما ضاعوش،
ما مشى له والو. هذا هو الاهم الحمد لله. كما كنقولوا. التيست اللي دار ديال كورونا اصلا ضاع ليه صافي، حيت عنده الحق فيه غير 48 ساعه، من بعد ما كيبقاش عنده اهميه، يعني مشى له هذاك التيست ان شاء الله. المهم هو وقت ما بغى يمشي ديك الساعه راه غادي يعاودوا، واخا هو قال لي انا خلي ماما كورونا تتسالي عاد نمشي، قال لي ناقص بنات كورونا وخليها تمشي. المهم الله يصاوب الجميع والله يدير تويد الخير للجميع والله يهدي ما خلق كما كنقولوا. وبغيت ان شاء الله شي نهار انا نشوف المغاربه عنده يعني كتعطى قيمه للمغاربه في بلاد ديال الناس وكتعطيهم حتى هما مكانه وما يتمرمدوش. بغيت انا نبقى نشوف المغاربه في بلادات الناس ما يتمرمدوش. كافي ان كاين ناس كيتمرمدوا في بلادهم، ما يتمرمدوش حتى في بلادات الناس، ما يتمرمدوش، يكون عندهم العز في بلادات الناس. شكرا بزاف الناس اللي كسولوا فيا، شكرا الناس اللي كانوا كيسولوا في زهير بزاف ويعني كيبغيو يطمنوا عليه زهير شنو دار، زهير مشى، زهير هذا. المهم هذا ما كاين. المهم بنات هلاو في راسكم، خلينا لكم الراحه. زهير هو معايا رجع، غتبقاو تسولوا عليه فينا وفينا، هو ديما معايا، كونوا هانيين هو كاين. تهلاو في راسكم، خلينا لكم الراحه، ونتلاقاو حنا وياكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم، باي باي.